ارواحوا نديروا طبق صيفي يوجد ليه plat varié من سلطة، من دجاج ومن خضره. donc تلقاو الوصفات بالتفصيل في قناتي على اليوتيوب. اروحوا عندي كامل واروحوا عندي كامل aussi للانستغرام. donc تبعوا معي. نجيب plat يدخل لل four. كنت déjà قشرت الخضرة وقصيتها كامله. عندي زوج كعبات بطاطا، شوفوا كيما قصيتهم des carrés، بصل، طماطم، فلفل حار وفلفل حلو، كلش قصيته كاريات. نجيبو boîte ندير فيها شوية تاع زيت، تقريبا فنجان، la moutarde، طماطم مغرف صغيره، زوج مغارف صغار تاع الملح، العكري، فلفل احمر حلو والحار، 3 سنات تاع الثوم، كاس صغير هكاك تاع الماء. ما تكتروش الماء parce que باه طيب في ماها. نخلط التتبيله. الفخوذه ندير لهم شوية تاع الملح وشوية تاع توابل دجاج. اذا عندكم صدر دجاج قصوا des carrés كيما الشكل تاع البطاطا. انا ما كانش عندي، درت افخاذ. ورايحه نفرغ التتبيله هذيك كامل. وما تخافوش، يعني تقولوا ما مارينيناش الدجاج وكذا، راح يجي بنين. خلاص، اي حاجة طيب في ال four وطيب في la vapeur تاعها تجي بنينه. تخليطه خفيفه، ورايحه ندير لها من فوق des morceaux هكا صغار تاع الزبدة بركة باه تجيني بنينه، ونغطاها بال papier cuisson وال papier aluminium وندخلها لل four. راح تطلق la sauce هذيك، الخضره، البصل، الطماطم، كلش راح يطلق الماء تاعو. كي نشوفوهم طابو هكاكا نص ساعة يطيبوا، نحي لهم papier cuisson، papier aluminium، ساعة غير ربع هكاكا، ماشي نص ساعه، ونخليهم هكاكا بلغطه ونخليهم يتشربوا على نار قوية حتى يشربوا la sauce، ونحمروا الفخوذه من الفوق و c'est bon، وتكون واجدة بنينه وتوجد في رمشه عين وما تديش الوقت. خلطي كلش مع بعضاه، حطيهم في ال plat، دخليهم لل four، وصدقيني تجي بنة. جربوها ورجعوا لي الخبر، وروحوا عندي كامل الانستغرام. bye bye.